السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شرحنا في الفيديو الأول كل ما يتعلق ببيزنس بلان أو بلان دافير أو دراسة الجدوى، واللي بغى يشوف الفيديو الأول راه كاين في لاشين ديالي ديال يوتيوب ولا في لاباج فيسبوك ديال جيستيون دي زونتربريز. دابا غنحاول نشرح لو كا غيال، غنحاول نخدم معاكم بحال انت راسك غتخدم بيزنس بلان، غنحاول نخدمو معاكم ان شاء الله على بركه الله. في اول حاجه كنديروا لاباج دو كوفرتور، فوالا كما درت انا هنايا بلان دافير باش نعرفوا شنو هادشي. اي واحد عطيتيه الدوكيمون يعرف شنو هذا. كنديروا اون غران تيتر، بحال انا خديت واحد مثال ديال ترونسبور دو بيرسونيل ولا دو مارشانديز ولا سكولير اللي عنده. بحال انا خديت هنايا ترونسبور دو بيرسونيل. هنا درت كما كتشوفوا بروجي اون غران لين un grand titre, projet de création d'une entreprise dans le domaine du transport du personnel. Même في نفس الكوفرتور هي خديت التصويره ديال الترونسبور. اللي عنده شي بروجي، كاينين دي بروجي كيختلفوا، اللي عنده شي بروجي كيحاول يشوف ياخذ دي فوتو ديال متعلقه بهذاك البروجي وتيحطها. من بعد هنايا كما كتشوفوا هنايا جيت درت واحد لاكاز ريزون سوسيال، السميه ديال لا سوسيتي باغ اكزومبل اشرف ترونس، لاكتيفيتي ترونسبور دو مارشانديز ولا ترونسبور دو بيرسونيل، حنا كنخدموا دابا في ترونسبور دو بيرسونيل. لادريس كذلك السياج ديال الشركه. ليدونتيفيون، لي زيدونتيفيون حتى هما ضروري الا كاينين في البروجي ديالك. السجل التجاري، لا تاكس بروفيسيونيل، ليدونتيفيون فيسكال، نيميرو دو سينيسيس، لافيلياسيون سينيسيس، او الجيرون ديال لا سوسيتي. ولا كاين دي زاسوسيي كتحط حتى دي زاسوسيي اللي كاينين هنايا في لا سوسيتي. فوالا كوم سا باج دو كوفرتور. كاين اللي عنده دي زوطخ ايدي، دي زوطخ ديزاين ولا شي حاجه يديرها. هنايا كنجيو هنايا كما درت سامبل عادي، درت سومير حطيت فيه كما شرحت في الفيديو الاول لي زوبجيكتيف دو بروجي، présentation de l'entreprise et ses activités, présentation du promoteur, étude de marché, étude financière, impact économique et social. كاين اللي عنده ليتود تكنيك ممكن يزيدو، كاين اللي عنده لي زوطخ غرون لين الا بغى يزيدهم. كل واحد تيختلف على حسب البروجي ديالو. هنايا كنبداو لي زوبجيكتيف دو بروجي، كل واحد و لي زوبجيكتيف ديال البروجي اللي عنده. انا راه ميمكنش نقرا هادشي كامل حيت كل واحد و لوبجيكتيف ديالو في اي بروجي. انا هنايا كنقول بانني راه غنفيزي لي سيكتور بريفي من بينهم لي زوزين او نيفو ريجيونال او نيفو ناسيونال اكسيتيرا. ولا كاين اللي عنده دي كونطرا اللي ممكن يخدم مع شي وزين يكري لو دو ترونسبور ولا شي حاجه، ولا عنده بروجي ديال الماكله غيشد لي ريستوراسيون كوليكتيف تيشرح تيقول لهم لي زوبجيكتيف ديالي من هنا لقدام. هنا بريزونطاسيون دو لونتربريز اي سون اكتيفيتي. انا درتو سو فورم طابلو اللي غيديروا لا فورم طابلو جوست غيكتب نيشان وغيقول لهم فوالا اشنو لا بريزونطاسيون ديال لونتربريز ديالي. هنا درت لانتيتولي دو بروجي par exemple entreprise spécialisée dans le transport de personnel et de marchandises puis scolaires. Nom de l'entreprise, par exemple Ashraf Trans. Statut juridique, ou société à responsabilité limitée associée unique ou la société à responsabilité limitée واش بوحدك ولا معك شركه. promoteur du projet كدير السميه ديال promoteur du projet. الا عندك دي اسوسيي كدير حتى هما لي اسوسيي دو لا سوسيتي projet. adresse d'affaires كدير السياج ديال لا سوسيتي. création d'emploi شحال من واحد غتخدم باغ اكزومبل 4. l'investissement توتال شحال غتانفيستي في الاول في لو بروجي ديالك، بشحال غتبدا نتايا اون طوكو انفستيسور ولا بورتور دو بروجي، شحال باش تانفيستي. هنايا شيفر دافير بريفو
قسمتو غير لو شيفر دافير. البيزنس بلان راه ممكن ديرو على 3 سنين ولا على 5 سنين ولا على 7 سنين. انا حاولت نديرو على 7 سنين على حسب لو مونطون دو كريدي اللي غتاخد. الا كان لو كريدي ديالك غيفوت 5 سنين دير على 7 سنين. الا كان لو كريدي ديالك فيه غير 5 سنين ديرو على 5 سنين. علاش؟ باش يجي لو كريدي ديالك مع ليتود دو بروجي ديالك ديال هاد لو بيزنس بلان يجي قد يعني نتايا ملي كتشرح راه حتى لي شارج فينونسي ديال لا بنك راه كتحطهم من بعد. راه غنوصلوا لهاد المرحله هادي وغنشرحها لكم. بالنسبه للانفستيسمون توتال هنايا راه خليت هاد لي كاز هادي حيت دابا ما غاديش نعمرهم. كيبقاو هادو حتى كدير لي بريفيزيون ديال الشيفر دافير ديالك وكتشوف الانفستيسمون باش غتبدا عاد كتحط هاد لي شيفر هنايا. فوالا هنايا كنجيو كنديرو دات دو ديبي ديكسبلوطاسيون كيما درت هنايا 14 2016. كاين اللي بادي في 2008 كاين اللي بادي في 2020 كاين اللي من 1991 ولا شي حاجه هكا. الوغ ابخي كنديرو لا بريزونطاسيون دي بروموتور. لا بريزونطاسيون دي بروموتور كنحاولوا نبريزونطيو هذاك حامل المشروع. بحال كنتايا عندك مشروع خاصك تبريزونطي راسك. انت اللي غدير مشروع خاصك تبريزونطي راسك من خلال le nom ديالك, le prénom, la date de naissance, lieu de naissance, numéro de CN, l'état civil, nombre d'enfants, adresse, téléphone. C'est obligatoire هادشي كامل. fax, email, fax إلا كاين. l'email c'est obligatoire حيت هما la plupart ديال les établissements راه تيصيفطوك l'email en cas de réponse ديال على السوجي ديالك ولا على لو بروجي ديالك. لي فورماسيون كتحط حتى لي فورماسيون ديالك فين قريتي شنو درتي شنو لي فورماسيون ديالك. واش قريتي شي حاجه على هذا البروجي حتى هو حطو الا كاين. اكسبيريونس بروفيسيونيل اي اونتربرونوريال كتحط لي زيكسبيريونس ديالك التجارب ديالك في الميدان شنو عندك شنو فين خدمتي فين دوزتي ستاج فين واش انت ديجا عندك شركه وبغيتي تعاود شركه اخرى. كتحط هادشي كامل في هاد لاكاز هادي ديال الاكسبيريونس بروفيسيونيل. ابخي كنجيو كنبداو بليتود دو مارشي. ليتود دو مارشي هنايا بحال كتهضر على لا كليونتيل سيبلي ديالك. شنو لي كليونتيل سيبلي اللي غتفيزي. دابا انايا هنايا راه كنقول لهم فوالا راه عندي دي كليونتيل سو كومبوز دي زوزين دي بارتيكوليير لي كوميرسون لي سوسيتي اونتربريز داكتيفيتي جينيرال لامبور اكسبور اكسيتيرا. المهم توت لي كليونتيل سيبلي اللي كتسيبلي نتايا اللي كتفيزي وبغيتي تخدم تعطيهم هذاك لو سيرفيس كتحطو. ابخي لا دوموند هنايا كدير لا دوموند عاوتاني لي دوموند ديالك شنو لا دوموند اللي غتخصك من خلال هاد لا رياليزاسيون ديال هاد لو بروجي هذا. ابخي كنجيو هنا كنديرو لوفر اي لا كونكورونس. لوفر اي لا كونكورونس هادشي كامل دابا اللي كنقول راه كل واحد على حسب لو بروجي ديالو. ماشي توت لي بروجي غتحط فيهم هادشي ولا كل بروجي شنو لي زوفر ديالو لي كونكورون ديالو المنافسين ديالو اكسيتيرا. العرض ديال لو بروجي ديالك والمنافسين اللي كاينين في الدومين. من بعد ملي كنسالو في ليتود دو مارشي كنجيو هنايا ليتود فينونسي. ليتود فينونسي كما كتشوفوا هنايا انا حاولت ديما ليتود فينونسي ما تبقاوش تهضروا بزاف. جوست دي طابلو وكتحددوا هل لو مونطون دانفستيسمون ديالي هاد الثمن ديالو ولا هل لو بري داشا ديال هاد لا ماتيير اللي غنشري ولا ديال لي موبيليزاسيون اللي غنشري. هاد الثمن ديالو شحال غنعطي انايا اوتو فينونسمون شحال غيخصني في الكريدي. الا بغيتي تاخد كريدي راه كتحدد حتى هو بحال ترانسفورماسيون ولا ميناجمون. بحال الا بغيتي تشري شي ماتيريال ولا شي حاجه راه كتحطو في هاد سو فورم دو طابلو دو فينونسمون. انا حاولت نصايب هاد الطابلو دو فينونسمون على لا فورم ديال الكريدي. كل فورم دو كريدي شنو فيه يعني كل فورم ديال بيزنس بلان شنو فيه. بحال دابا انا بغيت ناخد كريدي انا صايبت هاد الطابلو على هاد الكريدي اللي غناخد بحال داك الكريدي ديال الانطلاق. فوالا كما كتشوفوا هنايا حاولت ديزينياسيون دي بيان دانفستيسمون يعني السميه ديال هذاك الانفستيسمون اللي غتاخد شنو. واش الا بغيتي تاخد بحال دابا هنايا ميني بوس برانتر ولا رونو كليو ولا شي حاجه
transformation et aménagement كتحط حتى لو besoin de fondement ديالك الا كانت خاصك شحال غتخصك لو نون اي برينون اوريزون سوسيال دو فورنيسور السميه ديال لو فورنيسور اللي غتشري عنده هذاك لو برودوي ولا لي بيان لا كونتيتي شحال من بيان لو بري يونيتير لو كو جلوبال داكيزيسيون هادشي راه تيتكالكولي اوتوماتيك يعني في الاكسل راه ساهل باش تصايبو هنا كتجي كدير كوانتيتي دو فينونسمون كدير لوطو فينونسمون ديالك شحال باش غتساهم وشحال ديال الكريدي غتعطيك لا بنك باغ اكزومبل كاين دي بنك اللي كيعطيو جوست 90% ديال لو كريدي ميمكنش نتايا غتجي غتحط 100% ديال الكريدي يعني هذيك لا ديفيرونس راه كتسمى لوطو فينونسمون ديالك انت خاصك تجيبها عاد باش يكملوا لك نتايا هذيك لو بورسونتاج اللي خاصك كنتمنى يكون هادشي كلير بريفيزيون دو شيفر دافير بريفيزيون دو شيفر دافير كتشوف التوقعات ديال لو شيفر دافير ديالك اون توك بروجي ديالك من هنا ل7 سنين ولا من هنا ل5 سنين ولا 3 سنين شنو لي شيفر اللي غيبقى يربح كل عام بحال دابا انا هنايا غير كتبت بانه نو روسيت بروفيان برينسيبالمون دو برونش داكتيفيتي لو ترونسبور كنشرح بانه لو شيفر جلوبال لا بروميير اني دو بروجي استيمي حطيت بروميير اني باغ اكزومبل راه غندير غنرياليزي واحد لو شيفر دافير qui est égal à 436 800 etc. direct exemple chiffre d'affaires numéro 2 3 4 5 6 7 etc. كما كتشوفوا عاوتاني هنايا ليطا ريكابيتولاتيف راه سو فورم حتى هو دو طابلو كتحط فيه لانتيتولي انا عندي لو ترونسبور دو بيرسونيل بيان سور راه حطيت كيلومتراج تراجي دو ترونسبور لو بري يونيتير لا كونتيتي لو مونطون مونسيوال لو مونطون انيوال هادشي كيتكالكولا اوتوماتيك حتى هو في الاكسل على حساب عاوتاني لو بروجي كاين اللي عنده ريستوراسيون كاين اللي عنده المينويزري كاين اللي عنده اوطيل كاين كل واحد شنو باغي يكري في لو بروجي ديالو شنو لاكتيفيتي اللي عنده كيمشي على حساب لاكتيفيتي اللي عنده وتيصايب هاد ليطا ريكابيتولاتيف ديال شيفر دافير بريفيزيونيل فوالا هنا غنحددو لي شارج بريفيزيونيل لي شارج بريفيزيونيل هي المصاريف المتوقعه اللي نتايا كتوقعها انك غتصرفها ديما نتوما باش تعرفوا باش تحاولوا تسيباريو ما بين لي شارج ديما خذ لي شارج فيكس المصاريف الثابته ولي شارج فاريابل لي شارج فيكس اللي هما ديما تابعينك سوا تحركتي سوا ما تحركتيش او نيفو د لاكتيفيتي ديالك او نيفو دو شيفر ديالك راه فيك راه تخلصهم المصاريف المتغيره كاين المصاريف اللي ما كتوقعش انها غتخرج وكاين المصاريف اللي كتكون متغيره يعني هنا اليوم غادي بحال باغ اكزومبل ديالي انايا غنخسر في المازوت 5000 درهم في الشهر الجاي نقدر نخسر واحد 7000 درهم ولا على حسب لاكتيفيتي وعلى حسب لي زوفر اللي عندي ديال الخدمه هنا عاوتاني كوم دابيتود كتصايب واحد ليطا استيماتيف دي زاشا دو فورنيتور اي اوتر اشا بحال هنايا بليس دو شونج فورنيتور لو ستوكاب كاربيرون بوتي ماتيريال كل واحد كيحط لي شارج ديالو سا ديبون لو بروجي ديالو هنايا كتحاول تصايب واحد لوبسيرفاسيون في الاخر من حتى لي شارج راه كتقسمو بيان سور 7 كلشي دابا كنخدموا على 7 ولا 5 ولا 3 على حسب لو بروجي ديالك l'observation c'est très important parce que هنايا ملي كتحط لي شيفر اللي كيقراه ما كيعرفش هاد لو شيفر واش مونسيال واش انويل بيان سور راه انويل ولكن ما كيعرفش هذاك لو شيفر واش فيكس واش فاريابل واش شحال كتكونسومي بحال هنايا درت فيدونج كنكونسومي 700 درهم شاك موا يعني هنايا باش يعرف بان راه 700 درهم شاك موا يعني فوا 12 باش يعطينا لو مونطون انويل. Après, services extérieurs et autres achats et autres charges. كاين دي سيرفيس اكستيريور اللي كيكونوا على برا كتشريهم على برا لي بريم داسيرونس لوكاسيون شارج لوكاتيف ممكن تكون تكري بيرو عندك لي فري دونتروتيان ريباراسيون دو ماتيريال ديكسبلوطاسيون عندك الا خسر لك البيسي خسر لك ديال الشركه خسرت لك شي حاجه في الامبريمونط هذا راه سون دي سيرفيس اكستيريور هادشي كامل frais de télécommunication, frais de transport, autres charges externes. Ça, هو نفس الشيء كتصايب ان نيطا استيماتيف واحد سو فورم دو طابلو او كتحط هذوك لي شارج ديالك كامل هنا كنجيو كنحطوا لي شارج دو بيرسونيل
لي شارج دو بيرسونيل يعني كتشوف نتايا شحال من واحد غتخدمو. بحال دابا انا باغ اكزومبل درت 2 واخا درت في الطابلو 4 pas de problème, on a deux commissaires, on a deux employés permanents, deux chauffeurs. Le projet pourra faire appeler de la main-d'œuvre extérieure. Si des situations d'exigence, il y a des autres personnes ou des autres salariés. Aussi, tu vois, l'état de charge annuel du personnel, rémunération de personnel, وكدير فيه لي شارج سوسيال ديالك. وهنايا بالنسبه لي شارج دو بيرسونيل راه صايبت واحد الفيديو اللي تيشرح لي شارج دو بيرسونيل يعني لا بار سالاريال لا بار باترونال ديال كل واحد. اللي بغى يعرفو راه كاين في لاشين ديالي في اليوتيوب. كتحط اوسي لي دوطاسيون او زامورتيسمون، حيت اي سوسيتي الا عندك لي دوطاسيون او زامورتيسمون يعني هذوك لي فري ديال باش غتبدا لي فري باغ اكزومبل لي فري بريليمينيير الا عندك راه كتحط لهم نتوما كدير لا دوطاسيون زامورتيسمون وكدير سو فورم دو طابلو. ولا هذاك لو ماتيريال اللي غتاخذ راه كيتقسم على 5 سنين وعنده لا دوطاسيون ديالو. يعني ديك لا دوطاسيون كتبقى تنقص كل عام باش يوصل للزيرو كما كتشوفوا في هذا الطابلو هذا. كما حطيت هنايا باغ اكزومبل هنا لا دوطاسيون ديالو لانويتي ديالها هي كتبقى تنقص chaque année de 84 360 la valeur nette comptable ديالو jusqu'à 0. voilà. حتى هنايا يجي موبيليزاسيون هادو هادشي كامل بالنسبه لي دوطاسيون. اللي عنده دي دوطاسيون يجي موبيليزاسيون راه خصهم يصايب له طابلو دامورتيسمون ديالو ويحطو. ابخي غنمشيو لي شارج فينونسي. لي شارج فينونسي بحال دابا نتايا عندك لو كريدي غتاخد هذاك لو كريدي ولكن هذاك لو كريدي راه فيه دي زانتيري وهذوك دي زانتيري راه سو سون دي شارج. يعني هذوك لي شارج فينونسي ديال لو كريدي راه ضروري خاصك تحطو و تحط هذوك لو مونطون دي زانتيري انويل كوم شارج فينونسي. باغ اكزومبل هنايا انا نشرح لكم هنايا في لو طابلو كما كتشوفوا بحال دابا هنايا لي طا ريكابيتولاتيف دي فري فينونسي. بالنسبه لي شارج فينونسي عندي في لي زانتيري كنخلص باغ اكزومبل في العام الاول غتجيني 39662.02 اكسيتيرا. في العام الثاني في العام الثالث في العام الرابع وغادي كتنقص. ابخي كنجيو كنديروا واحد لو كود بريفيزيون ديكسبلوطاسيون اللي كيجمع هادشي كامل كنديرو باش نخرجوا واحد لا كاباسيتي دو فينانسمون ديال دو لونتربريز. هنايا كنشوفوا كنحاولوا نديروا لانتيتولي لي زاني اوسي تا هو كما كتشوفوا في الطابلو بريستاسيون سيرفيس شحال لو شيفر دافير ها هو كامل. اشا دو فورنيتور اي اوتر اشا ها لي ساشا ديالي كامل. هادشي كيتعمر من خلال لي طابلو اللي شرحت لكم ديال شيفر دافير بريفيزيونيل ولي طا استيماتيف ديال لي شارج اكستيريور و اشا دو فورنيتور اي اوتر اشا. هنايا عاوتاني كما قلت لكم دابا سيرفيس اكستيريور اي اوتر اشا باش تعرف لنا لي فالور اجوتي. فوالا كيتكالكولا. ابخي كنحطو شارج دو بيرسونيل لي دوطاسيون زامورتيسمون باش تعطينا ريزولتا ديكسبلوطاسيون. Après charge financier, chacun a un résultat des activités ordinaires. Après impôt sur le résultat, avec l'impôt sur le résultat, il y a le moins, je l'impôt, normalement, je m'excuse, il y a zéro. Il faut calculer ça. résultat من بعد كتشوف عاوتاني كتحسب الا خرج لك لو بينيفيس في العام الثاني في لامبو سور لو ريزولطا اللي كتخلص للدوله راه كتحطو راه سون دي شارج حتى هما. ريزولطا نيت ابري امبو كيتكالكولا اوتوماتيك. لا كاباسيتي جلوبال d'autofinancement voilà et la capacité d'autofinancement cumulée. Voilà, c'est ça le compte prévisionnel d'exploitation باش كتعرف la capacité d'autofinancement ديال لونتربريز. ابخي هنايا زدت واحد لو طابلو ديال لي فلو فينانسيي اللي كنشوفوا كنحاولوا نخرجوا من خلاله لو ريزولطا نيت ولي دوطاسيون زامورتيسمون. ابخي لو رومبورسمون دو لومبرانت اللي هما دوك لي سون دي زانتيري ديال لي شارج فينانسيي اللي كنخلصوا كل عام ولو بريليفمون دو ليكسبلواتون باش نخرجوا واحد لو ريزولطا ميتر اون ريزيرف.
اللي احتياطيه في كوم فلو فينونسي ديال لونتربريز. من بعد كندير لامباكت ايكونوميك اي سوسيال اللي طرقنا من خلال السومير حتى هو. راه كاين امباكت ايكونوميك اي سوسيال، راه سي تري امبورطون كتشرح فيه لا فالور لا ريبارتيسيون دو لا فالور اجوتي. دابا هنايا في هذا لو طابلو درت الطابلو دو ريبارتيسيون دو لا فالور اجوتي، لي بيريود دون 7 ans، لا فالور اجوتي، l'état impôt, l'organisme prêteur, entreprise de transport فيها la rémunération de personnel, dotation des amortissements et résultat net. هنا كنحط هادشي كامل، هادشي متعلق بلي طابلو الاخرين. من بعد كنجي كندير واحد كومونتير كنشرح بحال كندعم هذاك لو بيزنس بلان ديالي. الا بغيت ناخذ شي كريدي ولا شي حاجه كنقول لهم فوالا راه كاين غنخدم 4 الناس ولا 2 الناس، يعني غنحيد الشوماج. هنا كنهضر عاوتاني على الفينونسمون، بان هذاك الفينونسمون اللي غتعطيوني من بعد 5 سنين ولا 7 سنين ولا 3 سنين راه غيشيط ليا يكون افونتاج بالنسبه لا سوسيتي، يعني يكون كومول بالنسبه لا سوسيتي. وهذاك لو مونطون دي زامبو راه كنساهم في البيدجي ناسيونال ديال ليطا، ولورغانيزم بريتور بينيفيسيير كتساهم حتى هي من خلالها، راه كتخلص لي شارج سوسيال ديالك لا سينيسيس اكسيتيرا. ومن بعد كتجي لتحت كدير واحد لي زانيكس كتحط لي فاكتور برو فورما اللي خديتي، لي كونطرا الا كاينين، اي حاجه خدمتي عليها كتحطها سو سون دي زانيكس. وكنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو هذا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.